تصور يا باشا. مش كله بقى، مش كله، رد تاني. رد تاني بالسنة. رد السنة صغيرة، رد السنة صغيرة. رد كم التاني شمال. رد بس. انا عارف، شفتهم يا عيني. هو يفتح البوكس كلها بتسحب يا بص. يطلع. طلع؟ ايوه. انا لو بتضحك ولا انا شايف كده بتسحب. دي كلها اللي قدام الشارع بتاعنا دي. طب فتحت ايه؟ هو واقف في البلاعه اصلا؟ ايوه. هو كده بس. بس صوته بقى. صوته. And the seventh prince returned. The seven is the number of the young ones. It falls when darkness is in.